كيما قلت لكم البنات، هذه الوصفه ديال الشعر اللي كيكون ناشف بزاف. انا نشف ليا شعري بزاف بزاف بزاف. كنت ندير الكيراتين مي دابا ما يمكنش ليا نبقى نديرها حيت على حساب انا ازماتيك، ما يمكنش ليا نديرها، نقدر نتخنق في اي لحظه وانا دغيا كيشدني لا كريز. كان غادي نجرب معكم هذه الوصفه هذه اللي طبيعيه وسهله 100%، يعني مجربه، اللي كنحتاج فيها معلقه ديال المايونيز كبيره، معلقه كبيره ديال دانون مسوس، اي دانون يعني المهم يكون طبيعي، صفر ديال البيضه. انا عندي زيت ارغان، هو اي زيت يمكن لك ديري، انا غنستعمل زيت ارغان، هو اللي عندي حتى هو منه معلقه. وكتبداي طحنيهم بعدا هادو مزيان، طحنيهم. انا عندي هذا باش غنطحنو، هي الطراب هذا، يمكن لك تضربيهم في المولينكس، يمكن لك تضربيهم في سميتو بالباتور، مهم يضربوا مزيان، ولا غير بالفورشيط هكا يضربوا مزيان حتى يوليو كريم. وتشدي شعرك وتبداي ملي غاسين وانتي هابطه من الجذور وانتي غاده هكا مزيان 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 مزيان، تابليكيه مزيان على شعرك، وديري له السلوفان او ميكا ولا اللي كان عندك، وتخليه من ساعه ساعتين اللي بغيتي. من بعد ديك الساعه تاخدي دوش وتغسليه مزيان من الجذور للاطراف، راك عارفه الغسيل ديالنا العادي، وتشليه عادي. ملي تتنشفيه هكا شويه مزيان، بغيتي تدوري له باتشا دوريها، ما بغيتيش انتي واللي بغيتي، كيعطي نتيجه زوينه بزاف. يمكن لك ديري هاد الوصفه حتى 2 مرات في الاسبوع، ماشي مشكل. هي تبعيها مزيان، وهي راه حسن من الكيراتين وحسن من البروشينغ اللي راه تنهلكو الزغبه ديالنا به. كنتمنى نفيدكم وتجربوا الوصفه ديالي، ومازال ان شاء الله نحط لكم وصفات كثيره على البشره، على اليدين، على الانواع ديال الشعر كاملين، كيفاش يمكن لك تستعملي شحال من حاجه في دارك. خليوني دابا غنصايبها ونوريكم كيفاش غنخلطها. انا البنات غنوريكم، غنفرق الصفر على البيض، وشحال مع كاس. هاد البيض راه ما غنلوحوش، راه غنخدمو في وصفه اخرى ديال الوجه. نوريها لكم، تندير بها قناع الوجه. غناخد معلقه ديال دانون، هاهي انا حيت هذا استعملت مبقاش ليا فيه بزاف. نزيد معلقه ديال المايونيز، معلقه كبيره ماشي ناخد زيت ارغان، هي اللي عندي انا، هاي معلقه. انا ضروري فيه واحد القاعده، ضروري كنبغي نزيد. هو انا راه ما درتش يدي راه ما كاين والو. جربوه.
ضايع.